Welcome to MC Music World. The أعوذ Bluetooth بالله device من is الشيطان connected. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تبيت بهذا الذي خلق السماء والذي وجع الله وجعل أبواب فمثلا بناتها إلا ما شاء الله إن ذا وجدت ويتدقى تدوري شهادة لدى أفواه تدوري الشهادة لدى أفواه وعشرنا قبوا ثم لنا نبيا أتنا نذكر ربي أنت الدنيا أبدا إننا نستطيعون سبحان إلى موسى الله الصمد لم يلد ولم يكن له أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر الفلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس والناس. Aux input mode. Welcome to an HI Music World. The Bluetooth device is ready to pair.
الله أكبر